ليكو هيدا المكان كله قعدات حلوة. هون هاي طلعة أنا طلعتها بس حبيت صور لكم من فوق. صراحة منظر ولا أروع من هيك. ليكو هالمناظر الحلوة. ليكو هون هاي كلها قعدات، هاي بيستأجروها وبيقعدوا هون. اللي بده مثلا يعمل باربيكيو. ليكو هيدا مثل التراس هون كمان كتير حلو. ليكو هيدا اكليل الجبل هيدا. Wow wow، ليكو هين هون اللافندر. ليكو شو حلو هيدا، غرامي انا اللافندر صراحة. هيدا غرامي انا اللافندر. ليكو هون كله لافندر. ليكو هاي اكليل الجبل، ليكو ما اكبره ما شاء الله، شي حلو. ليكي اكليل الجبل هون ومع اللافندر. هي الاستراحة هون اسمها اكليل الجبل. Okay. قد ما فيها اكليل الجبل. Wow. ليكو هول القعدات اللي بيستأجروه هون، عيال طبعا بيجوا لهون بيقعدوا. اللي بده بجيب غدا، اللي بده بيعمل باربيكيو، كله مجهز. ليكو شو حلو هون. هيدا لبنان. ليكو هون كمان في فوق قعدات. ليكو شو حلو. من جهة فوق كله ملان على فكرة، في كلها ألعاب للولاد. هلا أنا رح صور لكم إياها. هيدا إكليل الجبل كمان. Wow، هيدي كلها كلها هاي المساحة كلها هاي إكليل الجبل. هو المكان قال اسمه إكليل الجبل بإحدى ضياع لبنان. ليكو شو حلو. ليكو هاي كمان إكليل الجبل. هيك هذا كمان كله كله إكليل الجبل، بس شي حلو حلو حلو. هيك ليكو هالورد اللي زارعينه هون بهالطبيعة، شي حلو حلو. احنا قاعدين خالته هون. حلوة هون خالته القعدة. هيك هالوردات البيض شو حلو. ليكو هون عند مغيب الشمس. هلا بدها بعد شي تقريبا شوي لتغيب الشمس. هلا بنحاول نطلع على جبل أرفع لحتى نصور لكم مغيب الشمس. هون جدا حلو. واو. هاي في طاولة أعداد كبيرة لعيال كبيرة، وفي أعداد صغيرة. بتعرفي ليش؟ حتى هون في مغاسل، إذا الواحد بده يغسل غسل إيديه. ليكو. لا لا ما حرمت. وهيدا الباربيكيو. هل كنا حاجزين نحن 104. احنا هل حجزناها يا خال؟ ايوه. ليك ليك دقينا على التليفون حجزنا. شايفة شو حلوين؟ شو هي؟ لك العصفور. ما في القرب. والله كلهم سنزرات. ليكو هالعصفور. سبحانك يا الله. بس ما هي فيها زراعة يعني. كلهم فيها زراعة. يا خايتي أنا. طار. يا بابا. بابا. هيكو هالوردات الحمر شو حلوين. ليكو هاي المزرعة، ما بعرف شو هي، مزرعة شو هاي. هاي الطريق العام. ليكو براس هالجبل هالبيوت الحلوة، هي قاعدة ولا أجمل من هيك. ليكو هون هاي مثل مدرسة أو شي على راس الجبل. كلها بيوت حلوة صراحة، ما شاء الله. بحاول صور الشمس عند المغيب بس ما عادش مبينة هون. ليكو هيدا اللافونت، هيدا غرام اللافونت. ليك شو حلو. ليك شو حلو. حلوة هاي الممدودة بالأرض، بتجنن. واو شو حلوة هاي. هيدي المغيب الشمس، بس ما عاد مبينة. هوايات ما فيني خبركن. ليكوا الهوا، ليكوا الهوا شو حلو. ريحة الطبيعة ولا أروع من هيك. ليكوا هيدا الصنوبر، كله صنوبر هيدا. ليكوا شجر صنوبر هون، ليكوا كله شجر صنوبر هيدا. ليكوا هون. واو واو الهوا ليكوا. ليكوا هالجامع، هاي الميدان هونيك عند مغيب الشمس مبينة. ليكوا هالبيوت الحلوة ما شاء الله. ليكوا هاي على راس الجبل كمان، ما بعرف إذا مستشفى أو مدرسة. عم تغيب الشمس هلا. واو هوا ولا أروع من هيك. الغيوم ليكو. لا صراحة. ليكو هيدا. لا خليها على الطاولة، خليها على الطاولة. ليكو هيدا المكان الرائع، إحدى مناطق بلبنان. هلا أنا حبيت صور لكم وفرجيكم عليهم. طبيعة ولا أجمل من هيك، طبيعة خلابة. ليكو هالمناظر الحلوة، ليكو هيدا لبنان. حبيت أصور لكم هالمناظر الخلابة، تشوفوا لبنان قديش هو حلو وجميل. هيكو هاي الطريق، طريق عامة هاي بقلب الجبالة. كيف بتقول؟ نتغدى؟ هلا من بلا لا بنطلع بنحط كريستال. هيك هاي المزرعة، ما بعرف شو هي هالمزرعة، يا دجاج يا بقلب الجبل، مكان ولا أروع من هيك. ليكي هالمنظر شو حلو يا دارين، حبيت صور لك اياه وابعته، عن جد شي حلو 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 حلو، قعدة كتير حلوة. بس هجموا علينا الزرائط ما معقولة. لكن من القعدة ومن الجبال، لك والله لبنان جنة على الأرض، صدقيني جنة على الأرض. ليكي ما بعرف شو اسمه، برج ألواي مدري شو. القعدة هون استراحة كتير حلوة، هون في مقاعد. هاي اختي وكنتها وسهرة. لك من القعدة، لك هالجبال، لك ما بعرف شو اسمهم هالضيع، والله ما بعرف. فوق في استراحات والعاب للولاد كمان، كتير حلو. بعتقد برج ألواي قالوا لي، يمكن بعتقد. عم صور لك شوي لمحة هيك تتشوفي. هيدي عم يعمل البيتزا هون. الألعاب للأولاد عاملين بنفس المكان اللي صورت فيه أنا. هذا بالليل، ليك بالليل كيف عاجقة. بده يروح المطاعم كل شيء. ما فيني انزل.